لما بتبقى راكب عربيتك أو المواصلات العامة ومتأخر على الشغل أو مشوار مهم فجأة تلاقي الطريق زحمة. ساعتها بتتمنى إن العربية تنط نطة قوية تعدي زحمة الطريق، أو إن العربية يطلع لها جناحات وتطير مثلا. وموضوع إن العربية تطير ده ما عادش خيال دلوقتي، فمن الممكن بقى إن يكون كل واحد عنده عربية بتطير. صلى على النبي وتعالى أقولك. بما ان موضوع الحلقة عن العربية اللي بتطير، فخلينا كده ناخد فكرة بشكل سريع ازاي بدأ صناعة العربية والطيارة. في سنة 1769 صنع المهندس في الجيش الفرنسي نيكولا جوزيف أول عربية ميكانيكية ذاتية القيادة، وهي مصممة خصيصا لنقل معدات الجيش الفرنسي. طبعا كان في اختراعات للعربية قبل كده من مهندسين ومخترعين تانيين، وفضلت صناعة العربيات تتطور إلى القرن العشرين، واللي جه معاه هنري فورد مؤسس شركة فورد الموتور، واللي أخذ صناعة العربيات لمكان تاني خالص، وقدر يصنع خط إنتاج العربيات بشكل أسرع وخفض وقت تجميع العربية. وفي سنة 1908 أنتج عربية من طراز تي، واللي كان سعرها مناسب لعامة الناس، وده اللي أتاح انتشار العربية بشكل واسع. وتطورت صناعة العربيات إلى الشكل اللي إحنا نعرفه دلوقتي. وبالنسبة للطيران، كانت أول محاولة ناجحة لإنسان كانت من العالم المسلم عباس ابن فرناس، واللي أدهش عامة الناس في مدينة قرطبة في الأندلس اللي هي حاليا أسبانيا. وعلشان يقدر العالم عباس ابن فرناس يحقق الطيران بشكل ناجح، درس حركة الطيور بتركيز لحد ما صنع جناحات من الريش والخشب ونط من مكان عالي وطار لفترة. ولكن المشكلة حصلت أثناء الهبوط، وده ببساطة لأنه أغفل عن أهمية الديل في الهبوط. Accounts of the time report. He attached a couple of wings to his body and from a great height flung himself into the air. He flew a considerable distance, as if he had been a bird. But without a tail, he can't control his descent. He'll suffer back pain for the rest of his وتطورت life. أشكال الطيران لحد سنة 1903 مع أول محاولة ناجحة من الأخوين رايت لطيران آلة أتقل من الهواء. وبعد النجاح اللي حققه الأخوين رايت، لمعت فكرة في دماغ كتير من المهندسين والمخترعين ليه ما يبقاش فيه عربية بتطير. وكانت أول محاولة لصنع عربية بتطير من جيلين هاموند، وهو طيار وأحد مؤسسي صناعة الطيارات في الولايات المتحدة الأمريكية. في سنة 1917 قدم جيلين هاموند كيرتس أوتوبلين في معرض أمريكا للطيران، وهي مصنعة من الألمنيوم مع محرك بقوة 100 حصان، وبتسع ل3 أشخاص بس، وهم الطيار في المقدمة و2 ركاب. ولكن للأسف ما قدرتش تطير بشكل صحيح ونطت شوية كده وخلاص. وبعد كده في سنة 1937 طور المهندس ويلد وترمين أول سيارة بتطير بشكل فعلي، واسمها هو طيارة السهم، وهي تقدر تطير وتمشي في الطريق بشكل ناجح. وعلشان نفهم بالظبط ايه اللي عمله المهندس، هنشرح ازاي بتكون حركة الطيارة بشكل بسيط. معظم الطيارات بيكون لها ديل، والديل ده علشان يتحكم في صعود ونزول الطيارة، وبيكون على الديل دفة علشان تخلي الطيارة تروح شمال ويمين، وبتتحكم جناحات الطيارة في ميل الطيارة من جنب لجنب. هو بقى شال الديل وضم أجنحة الطيارة وحط مروحة مكان الديل، وحط دفة في نهاية كل جناح علشان تقدر الطيارة تروح يمين وشمال، ودمج رفعات للتحكم في حركة الطيارة. وببساطة كده يعني، عاوز تخليها عربية شيل أجنحة معاك، عاوزها تبقى طيارة حط الأجنحة. وتم إنتاج 5 نماذج منها، ولكن بسبب إن الطيارة عملت حادثة في الجو وانهيار سوق الأسهم الأمريكية سنة 1929، واللي نتج عنه كساد كبير في الثلاثينيات وامتد إلى بداية الأربعينيات، ما كانش فيه تقريبا سوق للطيران، فبالتالي ما كانش في حد أصلا مهتم إنه يشتريها. وكان تأثير أزمة الكساد الكبير طايل كل الدول الفقيرة والغنية، وأكثر المتأثرين بالأزمة هي المدن المعتمدة على الصناعات الثقيلة. وتوقف البناء في بلاد كتير، ونزلت أسعار المحاصيل الزراعية لحوالي 60% من قيمتها. وفي سنة 1946 طور المخترع روبرت إديسون إير في بان، وهي شبيهة شوية بالفكرة اللي فاتت. وهنا بدل ما كنت تشيل أجنحة هتشيل الديل وتبقى عربية، يعني حط الديل والأجنحة تبقى طيارة، شيل الأجنحة والديل تبقى عربية. وعملية التحويل دي ما بتاخدش أكتر من 5 دقايق، وهي أول عربية بتطير تاخد شهادة من إدارة الطيران المدني. وفي سنة 1947 ظهرت كونفير موديل 118، وهي عبارة عن عربية مربوطة بأجنحة طيارة،
وبرضه تقدر تفك الأجنحة وتمشي كعربية عادية، وتم تصميمها من المهندس ثيودور هول، وكانت مصممة أكثر للاستخدام الشخصي. لكن في إحدى المرات والطيارة في الجو الوقود خلص، والطيار اضطر إنه يهبط غصب عنه، وطبعا حصلت حادثة كبيرة واتدمرت فيها العربية، ولكن الطيار كان تمام ما ماتش يعني. وجي بقى عام 1949 مع ايروكار من تصميم مهندس مولتون تايلور، وانت هنا بقى تقدر تاخد الاجنحه والديل معاك وتركبهم ببساطه وتطير. ودي كانت اول عربيه بتطير بشكل عملي، لكن توقف الانتاج لضعف الطلب، وحاولت شركه فورد تدخل سباق العربيات اللي بتطير في الفتره ما بين 1956 و 1958، وقدمت فورد فولونيت، والتصميم ده عباره عن 3 مراوح انبوبيه، ولكل مروحه ليها المحرك الخاص علشان يرفع العربيه من على الارض للسماء. ولكن الاختراع ده كان حابب الارض اكتر، وخرجت شركة فورد من السباق العربيات اللي بتطير بسبب ان الاختراع بتاعها شبط في الارض. وفي سنة 1965 صمم المهندس بول مولار الأستاذ السابق في جامعة كاليفورنيا أول نموذج لطبق طاير، واللي كان متصور انه يبقى عربية بتطير، وهو مزود ب8 مراوح بيتم التحكم فيهم من خلال الكمبيوتر. ومن سنة 1965 طور سلسلة نماذج مختلفة إلى أن وصل لسنة 2002 مع M400 سكاي كار، ودي أول عربية بتطير بتعتمد على الإقلاع العمودي، وأنفق خلال الفترة دي أكتر من 100 مليون دولار. من الواضح إن إنتاج العربيات اللي بتطير مكلف جدا، وبسبب ضعف الدعم المالي ما حصلش على إنتاج تجاري لسكاي كار. وظهر بعد كده عدة نماذج مختلفة للعربية اللي بتطير زي تريفوجيا ترانزيشن وإير موبايل وبي ال في ليبرتي وإير كار. واحنا حاليا بنتطلع ان العربيه اللي بتطير تكون زي العربيه العاديه ونتحرك كلنا بشكل اسهل، بس ارجو من اي اب يعني عنده طفل شقي ما ينساش المفاتيح، لان دي ما ينفعش خالص ان مفتاحها تتنسي. وارجو من اي طفل شقي محترم ما يعملش كده، ولو حصل كده فبعد اذن حضرتك يعني ما ترميش علينا حاجه من فوق، ولو حضرتك رميت علينا حاجه من فوق فبعد اذنك ما ترميش علينا ده. ودلوقتي انا عندي سؤال، هل لو العربيه اللي بتطير بقت متوفره ان اي حد يقدر يشتريها وانت اشتريت لك واحده، يا ترى ممكن تعمل بيها ايه؟ اكتب تحت في التعليقات لان مهتم اعرف. وبكده تكون حلقتنا خلصت، ما تنساش بقى تعمل لايك وسبسكرايب وتفعل الجرس. كان معكم مصطفى العشري من الجولان الارجواني، اشوفكم ان شاء الله الحلقه اللي جايه. سلام عليكم.